عسلامة الناس الكل. اليوم ان شاء الله باش نشوفوا الريزيمي تاع ديبول ار سي. اللي اول حاجه باش نشوفوها فيه هي ديترميناسيون دو ليكواسيون ديفيرونسييل دي ديبول ار سي en fonction de IC dt, Q dt et I dt. الحاجات هذوما الكل باش نشوفوهم ان شاء الله مع السيركوي هذايا اللي نستعملو فيه جيراتور qui délivre une tension constante appelée E, un résistor et un condensateur C. وهوني عندنا l'interrupteur K اللي va être balancé entre position numéro 1 et position numéro 2. وقت اللي باش يكون الكا مسكر على البوزيسيون نيميرو 1 وقتها باش نشوفوا الشارج نتاع الكوندنساتور اللي باش يكون فيها الكوندنساتور مربوط مع الجيراتور، وفي البوزيسيون نيميرو 2 باش يكون سون جيراتور، يعني رانا باش نشوفوا الديشارج نتاع الكوندنساتور. اول حاجه باش نشوفوها هي في البوزيسيون نيميرو 1 وقت اللي يكونوا في الكا نتاع الشارج دو كوندنساتور. اول حاجه نبداو بها ديما باش نطلعوا ليكواسيون ديفيرونسييل هي نعملوا ابليكاسيون دو لا لوا دو مان. شو يقول لك ديما لوا دو مان اللي هو السوم تاع لي طونسيون dans un circuit fermé elle est égale à 0. لي طونسيون اللي عندي في السيركوي هذايا هما شكون؟ هي الاو، وعندي الطونسيون او بورن دو ريزيستور و بورن دو كوندنساتور. او بورن مادام عندي الكورون قاعد يمشي في السونس هذايا معناها راهي الاو ار باش تكون اوبوزي على السونس تاع الكورون، تكون كيما هكا، هذه او ار وهذه اي سي. الوغ كان باش ناخو اني سونس اللي باش نمشي فيه هو هذايا، يعني عندي اي سي بلس او ار، الاو جاي العكس دونك موان او ايكال زيرو، ولا نجمو زادا نقولو اللي اي سي بلس او ار اليت ايكال ا او. كيفاش قلنا من الاول اللي احنا باش نعملوها اون فونكسيون دو اي سي و كيو و اي، كل مره باش نكتبو كيما هكا، مثال en fonction de IC dt. IC باش نخليوه كيما هي بلس UR. شنو باش نعوضوه؟ احنا عندنا حاجات نسيت ما قلتهم لكمش اللي هما شنو لازم تحفظوهم هذوما، اللي هي UR elle est toujours égale à R fois I avec I égale à dérivée de Q par rapport au temps، ومعها ال Q اللي هي ديما إيجال C fois UC. واضح؟ باهي. مال UR توا كي نحبو نعوضوها احنا بحاجة en fonction du UC. شنو عندي؟ عندي أني UR تساوي R fois I. or ال I هي dérivée de Q par rapport au temps، وال Q بدورها تيجال à C fois dérivée de U fois UC. باهي. كي نعوضو الكي لهنايا بسي فوا اي سي اش باش تبدا تساوي؟ تبدا ايكال ا ار فوا سي فوا ديريفي دو يو سي بارابور او طون ايكال ا او. واضح؟ باهي. عندي ديريفي دو يو سي بحداها ار سي، نتخلصوا منها هاكي. كيفاش نتخلص منها؟ نحب نجملها يعني الكتاب نتاعش واش توليلي، نقسمو عليها توليلي ديريفي دو يو سي بارابور او طون بلس 1 sur RC fois UC égale E كيف مقسومة على RC. واضح؟ هاكي هي l'équation différentielle en fonction بالطبيعة دي IC. واضح؟ بون توا باش نتعداو
l'équation différentielle en fonction de Q dt. بما أنه قلنا ديما نبداو باللوا دو ماينور نستعملو في نفس ليكواسيون هذيا الأولى يو سي باش نعوضوها عندنا احنا يو سي فوا سي إيكال كيو. اش معناها راهو يو سي إيكال كيو سور سي. هذاك علاش باش نعوضو هكاكا كيو سور سي بلس يو ار elle est égale à r fois i. or i هيك elle est égale à dérivée de q par rapport au temps. معناش نعملو r fois dq sur dt. واضح؟ بعدين عندنا elle est égale à e نفس الشيء. كيما قلت لكم بكري اللي ديما خليو الديريفي وحدها ما بحذاهاش كونستانت. دونك باش نعملو لهنايا مادام بحذاها ا دونك نقسمو عليها. اش تبدالي dérivé de q par rapport au temps plus q sur rc ou bien 1 sur rcq نفس الحكاية هي بيدها égal e sur r. واضح؟ on va l'encadrer. هذه هي l'équation différentielle. آخر فورم تاع إيكواسيون ديفيرونسيال اللي هي شكون؟ اللي هي en fonction de i dt. كيفاش باش تكون هذه؟ عندنا احنا اي سي قلنا اللي هي نفسها شكوني كيو سير سي، على خاطر لهنا كان باش نخليها اني اي سي بحاجه ما نجمش نعوضها بالاي، كان ما نعوضها بكيو سير سي. واضح؟ نمشي هيك نمشي لكم بالديمارش باش تفهموني. كيو سير سي بلس اليو ار هي ديجا ار فوا اي، خليها هيك ار فوا اي ايجال او. واضح؟ باهي شو عندي لهنايا؟ عندي اي تساوي دي كيو سير دي تي. شو معناه؟ عندنا حاجة عكس الديريفي اللي هي الفونكسيون بريميتيف. يعني كان باش نكتبها لكم هيك على جنب شوية، نقولوا اللي كل ما يبدا عندي كما هكا اي ايجال دي كي سير دي تي، الور الكي راهي تساوي لا بريميتيف دي اي بارابور لو طون. واضح؟ هذاك علاش باش نكتبوه 1 سور سي نخليوه على برا على خاطر ان كونستانت بريميتيف دي اي بارابور لو طون بلس ار فوا اي ايجال او. واضح؟ نجمو لهنا نخليو الاي وحدها. شنو واش نعملو؟ واش تكتبوها اي بلس نقسمو على ار، دونك 1 sur rc fois la primitive de i par rapport au temps égale e sur r، خاطر قسمنا على r. واضح؟ باش تكون دونك هذيك هي ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون بالطبيعة دي i. واضح؟ باهي توا باش نعملو نفس الشيء نفس الديمارش هذايا، اما وقت اللي يكون الانتركتور في البوزيسيون نيميرو 2 اللي باش نشوفو فيها ما عادش الشارج دو كوندونساتور، وقتها باش نشوفو الديشارج نتاع الكوندونساتور. واضح؟ بوزيسيون 2 قلنا باش نشوفو الديشارج دي كوندونساتور اللي باش نراو فيها اللي السيركوي متاعنا فيه تو سامبلومون كوندونساتور افيك ان ريزيستور اي لهنايا عندي هذاك الكا تسكر لي في البوزيسيون نيميرو 2. واضح؟ باهي
لهنايا اللوا دو ماي قلنا هكايا ديجا هذه يو سي وهذه يو ار، هذا الكاباسيتي نتاع الكوندونساتور. باهي عندنا لهنا نفس الشيء لابليكاسيون دو لا لوا دو ماي. اما هنا شنو عندي كان دو طونسيون هكا، نختار اي سونس نحب عليه، يا هكا يا هكا، نفس الحكايه باش يعطيني اي سي بلس اي ار ايكالا زيرو، ما عادش ايكالا او خاطر ما عنديش جينيراتور معاه. باهي لهنايا باش نشوفو كيف ليكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون دي اي سي دي تي، وراكم باش تلاحظوا اللي هما نفسهم ليكواسيونات باش نلقاوهم لنا هما بينهم لهنايا، اما جوست في عوض كل مره ايكالا او سور ار سي ايكالا او سور ار ايكالا او سور ار، باش نراو اللي هما ايكالا زيرو دون تو لي كا. واضح؟ باهي اي سي اشتقات بليس اي ار، قلنا كيما بكري بدلناها لهنايا اي ار ايكالا ار سي فوا ديريفي دو اي سي بارابور او طون، نفس الشيء R fois C fois dérivé de IC par rapport au temps égale 0. ونفس الشيء قلنا الديريفي نخليوها وحدها، هذاك علاش نكتبو ديريفي de IC par rapport au temps plus 1 sur RC fois UC égale 0. وهيك هي l'équation différentielle en fonction du IC. توا باش نشوفو اللي هي en fonction de Q dt. en fonction de I dt كيف من غادي من ليكواسيون الاولى باش نعوضو اي سي بكي سير سي كيما بكري بالضبط، بليس اي ار قلنا اللي هي ار فوا اي، والاي هي ديريفي دو كي بارابور او طون، معناها ار دي كي سير دي تي إيجال زيرو. نخليو الديريفي وحدها دونك باش نقسمو على ار. باهي باش تبدالي دي كي سير دي تي بليس هنا باش توليلي نقسمو على ار، تبدالي 1 سور ار سي فوا كي إيجال زيرو سور ار سي زيرو. on encadre l'équation différentielle اللي تحصلنا عليها اللي هي قلنا équation différentielle en fonction de Q. وآخر حاجة هي en fonction de I dt اللي كيما قلت لكم هي نفسها متاع بكري. اي سي باش نعوضوها كيما بكري بالضبط كي سير سي كي سير سي بليس اي ار باش نعوضها بار فوا اي، هاني اي ديجا حاضره ايكالا زيرو، والكي هذه كيما قلت لكم راهي هي البريميتيف دو اي بارابور او طون، دونك نعوضها ب 1 سور سي هذاك يقعد بريميتيف دو اي بارابور او طون بليس ار فوا اي ايكالا زيرو. كيما قلنا اي نخليوها وحدها دونك نقسمو على ار، اي بليس 1 sur RC primitive de I par rapport au temps égal à 0. هذه هي l'équation différentielle en fonction de I. وإن شاء الله نكمل لكم البارتي الثانية مع الفيديو الثاني اللي هو باش نراو فيه السوليسيون تاع لي زيكواسيون ديفيرونسييل هذوما.